السلام عليكم واهلا بيكم مع درس جديد من دروس صف رابع ابتدائي. في درسنا النهارده بنتكلم على operation on decimal numbers. اتكلمنا عن الديسيمال وقلنا ان هي fraction with denominator 10,000 100 and so on. معنى كده ان انا اقدر احول من fraction لديسيمال ومن ديسيمال لفراكشن. عرفنا ازاي ان احنا نقدر نعمل comparing and ordering decimal numbers. في درس النهارده بنتكلم على operation على الديسيمال numbers. فاول operation عندنا بيقول لنا البلس. بيقول لنا find the result of each of the following. 14.64 plus 34.25. أول خطوة عندنا بكتب الديسيمال تحت الديسيمال وبكتب عندنا الهول نمبر على الشمال 14.63 34.25 وبعد كده عندنا هنا بعمل adding. عشان أعمل adding ببدأ أبص لازم يكون النمبر اوف digits على يمين الديسيمال الاتنين زي بعض. ف 3 plus 5 equals 8 6 and 2 equals 8 point 4 and 4 equals 8 1 and 3 equals 4 يبقى الانسر عندي بقت 48.88. تاني 2.65 plus 9.3 فأنا بكتب البوينت تحت البوينت وهنا 2.65 وهنا 9.3. ده أنا عندي هنا 2 digits وعندي هنا 1 digit. اتفقنا عشان نعمل adding لازم يكون the same number of digits. طب اكمل اللي مش موجود ده منين؟ قال لي نكمل عندنا ان احنا نزود زيرو. فاكر في الارينج والاوردرنج لما كنت بزود زيرو نفس الخطوه هعملها هنا. فانا كتبت عندي هنا الزيرو ببدا اعمل ادنج عادي خالص. 5 plus 0 equals 5 6 plus 3 equals 9 ونكتب البوينت 2 and 9 equals 11. تاني 72.7 plus 65.31 بنكتب البوينت تحت البوينت وهنا 72.7 وهنا 65.31 ونعمل adding. لازم نتأكد ان number of digits the same، يعني عندي هنا 1 digit هنا 2 digits يبقى الأول بكتب 0 وبعد كده ببدأ أعمل adding. 1 plus 0 equals 1 7 and 3 equals 10 0 and carry up 1. طب carry up 1 على مين؟ على اللي بعده اللي هو ال 5. محدش يقول انا هكتب هنا 10 وبعد كده ده سؤال منفصل، لا هو كله على بعضه نمبر واحد. يبقى تاني انا قلت 7 plus 3 equals 10 0 and carry up 1. قبل ما بعمل carry up 1 بكتب البوينت زي ما هي واكمل حل السؤال. 1 and 2 equal 3 plus 5 equals 8 7 and 6 equal 30. تاني 7.7 plus 8.005 يبقى بكتب البوينت تحت البوينت 7.7 وهنا 8.005 واقول له بلس نعمل adding. عندي هنا في zeros ناقصة فبكتب الزيروز يبقى 0 plus 5 equals 5 0 and 0 equals 0 7 and 0 equals 7 ونكتب الديسيمال بوينت 7 and 8 equals 15 يبقى الانسر عندي بقت 15.705. نفرض ان انا عندي سؤال بالشكل ده مفيش عندي هنا ديسيمال. اتفقنا انا بكتب الديسيمال تحت الديسيمال فالهول نمبر كان عندي هنا 1 والديسيمال نمبر كان 0.07. انا عندي الهول نمبر هنا كان 9 مفيش ديسيمال فبكمل عندي الديسيمالز بالشكل ده زيروز بالشكل ده وابدا بعد كده بعمل ادنج. بقول له بلس 7 and 0 equals 7 0 and 0 equals 0 0 and 0 equals 0 with the point 1 plus 9 equals 10 يبقى الانسر عندي بقت 10.007. طيب لو انا كان عندي هنا fraction وديسيمال، لو فاكر الفراكشنز اللي احنا قلناها اكتر فراكشنز مشهوره نراجعهم تاني مع بعض. احنا اتفقنا ان احنا هنزود كل مره حاجه. فاول فراكشن زي ما احنا اتفقنا اللي هو كان 1 over 4 اللي هو كان equals 0.25. بعدها عندي هنا 1 over 2 اللي هو كان 0.5 3 over 4 اللي هو كان equals 0.75. طب لو كان الدينومينيتور 5، لو كان الدينومينيتور عندي هنا 5 1 over 5 هيبقى equal 0.2 ده أهم واحد عندي. طب لو كان عندي 2 over 5 اعمل 0.2 times 2 اللي هو 0.4. طب لو كان 3 over 5 يبقى اعمل 2 times 3 اللي هي 6 واكتب البوينت. طب لو كان عندي 4 over 5 اكتب 4 times 2 اللي هي 8 واكتب البوينت. طيب لو كان عندي هنا 1 over 8
1 over 8 اللي هي 0.125. طب لو كان عندي 3 over 8 تاني بنفس الطريقة، يبقى نعمل 3 times 125 اللي هي 375. يبقى أنا أهم fractions عندي لازم أكون عارفها اللي هو كان ال 1 over 8 ال 1 over 5 ال 1 over 4 ال 1 over 2 و 3 over 4. دول أكتر fractions عندي بتتكرر. طيب تعال نشوف. فبيقول لي 11 and 1 over 4 plus 12.175. أنا عارف إن ال 1 over 4 ده اللي هو كان 0.25. بس طالما أنا عندي whole number كان 11 فبيبقى عندي الأنسر هتكون 11.25. فبنكتب البوينت تحت البوينت وبكتب هنا ال 11.25 وهنا بكتب 12.179 وبعد كده بعمل adding. هلاقي عندي هنا النمبر الأولاني 2 digits بس وهنا 3 digits، فاحنا بنزود 0 ونعمل adding. 0 and 9 equal 9. 5 and 7 equals 12. 2 and carry up 1. 1 and 2 3 plus 1 equals 4. ونكتب الديسيمال بوينت. 1 and 2 equal 3. 1 and 1 equals 2. يبقى الانسر بقت equal 23.429. تاني 1 over 8 plus 0.13. بنفس الطريقة أنا عارف إن 1 over 8 ده اللي هو 0.125 plus 0.13 نكتب الديسيمال تحت الديسيمال و 0.13 ونعمل adding. طيب ما أنا عندي هنا 3 digit وهنا 2 digits، اتفقنا بنزود 0. يبقى أنا عندي 5 and 0 equals 5. 2 and 3 equals 5. 1 and 1 equals 2. نكتب البوينت وهنا 0 يبقى الأنسر 0.255. نفرض السؤال عندنا كان ماينس. بنفس الطريقة هنحل. أنا هكتب البوينت تحت البوينت 205.7 وهنا 99.103 ونعمل ماينس. طبعا الشرط الأساسي عندي إن أنا أكمل الزيروز، فأنا عندي هنا 3 digits على يمين الديسيمال وهنا 1 digit بس، يبقى بكمل الزيروز. تعالى بقى نعمل ماينس عادي. 0 minus 3 impossible، يبقى أنا بعمل باور 1. هنا هتبقى 6 وهنا هتبقى 9 وهنا هتبقى 10. تعالى نكمل. 10 minus 3 equals 7. 9 minus 0 equals 9. 6 minus 1 equals 5 ونكتب البوينت. 5 minus 9 impossible باور 1 يبقى ده 1 وهنا بقى 9 وهنا بقى 15. 15 minus 9 equals 6. 9 minus 9 equals 0 وننزل ال 1 يبقى الانسر عندنا بقت 106.597. تاني 100 minus 47.85. اتفقنا عندنا هنا لو مفيش ديسيمال بكتب النمبر زي ما هو وبكتب الديسيمال على يمين. نكتب الديسيمال تحت الديسيمال يبقى أنا عندي هنا 47.85 ونعمل ماينس. طبعا مفيش عندي هنا ديسيمال فبكتب عندنا هنا 2 digits لأن النمبر التاني فيه 2 digits ونعمل ماينس. 0 minus 5 impossible باور 1 يبقى هنا بقى 0. 9 9 9 وهنا بقى 10. 10 minus 5 equals 5. 9 minus 8 equals 1 ونكتب البوينت. 9 minus 7 equals 2. 9 minus 4 equals 5 يبقى الانسر عندي بقت equals 52.50. تاني 36.2 over 5. احنا عارفين ان 2 over 5 دي اللي هي بقت 0.4 نكتب 4 point والهول نمبر هنا 36 يبقى 36.4 يبقى السؤال دلوقتي بقى 36.4 ونكتب البوينت تحت البوينت 17.15 ونعمل ماينس. هنا 1 digit بس يبقى نزود 0 يبقى بقى عندي هنا 0 minus 5 impossible دي بقت عندي هنا 3 وهنا بقى 10. 0 minus 5 equals 5. 3 minus 1 equals 2. 6 minus 7 impossible دي هتبقى 2 وهنا هيبقى 16. 16 minus 7 equals 9. 2 minus 1 equals 1 يبقى الانسر هتكون 19.25. في السؤال اللي موجود قدامنا لو انا بعمل divided by 10 100 او 1000 الفكرة الأساسية لما بتعمل divided by 10 لما كنت بتعمل times 10 كنت بتزود زيروز. طب لما بتعمل divided by 10 بتشيل زيروز. فلو مفيش زيروز بتبدأ عندك بتحط decimal point وتحركها للشمال. يعني ايه؟
فانا عندي هنا 87 divided by 10. لو كان عندي هنا 0 فكنت بشيل الزيرو مع الزيرو وخلاص. طب مفيش، فقال لي بنعتبر ان في decimal point هنا ونبدأ نحركها للشمال عندي بحيث ان يكون عندي الديسيمال بوينت تتحرك حركة واحدة. ليه حركة واحدة؟ لانها عندي هنا 10. فببدأ اكتب الانسر هتكون 8.7. ايوه برضو مش فاهم، ما انا عندي 87 divided by 10 دي اللي هياها 87 over 10. فدي كنا بنكتبها ازاي؟ كنا بنكتب ال 87 زي ما هي، الديسيمال بوينت بعد 1 ديجيت لان انا عندي 1 0، فبكتب الديسيمال بوينت بعد 1 ديجيت. تاني بكتب 489 بنفس الطريقة. طالما بعمل divided by 10 تحط الديسيمال بوينت بعد نمبر واحد من على اليمين، فبنعد من على اليمين 1 ونحط الديسيمال بوينت. 7521 divided by 1000 بكتب 7521. عندي 3 zeros بعد من على اليمين 1 2 3 وبكتب الديسيمال بوينت. 7001 divided by 10 بكتب 7001 زي ما هي divided by 10 من على اليمين بنحط الديسيمال بوينت واحد. طب لو كان عندي هنا 4250 divided by 1000 نقدر نشيل 0 مع 0 ويبقى الانسر عندي بكتب 425 زي ما هي. عندي 2 zeros بعد من على اليمين 1 2 بكتب decimal point. طب نفرض انا ما شلتش الزيرو وكتبت الانسر زي ما هي كده 4250، هتفرق؟ تعال نشوف. انا عندي هنا 3 zeros فبعد من على اليمين 1 2 3 وبكتب الديسيمال بوينت. طب ما انا عارف ان 4.25 هياها 4.250 لان لما بزود زيروز على يمين الديسيمال بوينت بيفضل الفاليو زي ما هو. اخر سؤال عندنا في درس النهارده لو انا جايب لي هنا الميسنج نمبرز. طبعا احنا عارفين سبيس في النص ماينس، سواء اذا كان السؤال بلس او ماينس. سبيس في الاول بعكس يعني لو السؤال بلس بيكون ماينس، لو كان ماينس بيبقى بلس. فانا عندي هنا السبيس في النص يبقى انا بعمل ماينس الكبير ماينس الصغير. دايما في البلس الكبير بيكون في الاخر. ف 9.6 ماينس 1.6، تعال نعمل ماينس 6 minus 6 equals 0 وننزل البوينت. 8 minus 1 equals 8. فال 8.0 بكتب ال 8 زي ما هي. طالما بوينت 0 نقدر ان احنا نشيلها يبقى الانسر عندي بقت equals 8. لو كتبتها 8.0 برضو صح، بس الاصح ان انا لو انا ما فيش عندي حاجه على يمين الديسيمال بشيل الديسيمال بوينت والزيرو. 36.47 plus 52.03 سبيس في النص ماينس الكبير ماينس الصغير، يبقى انا عندي هنا 52.03 minus 36.47، يبقى انا عندي هنا 3 minus 7 impossible borrow 1، يبقى ده بقى 1 وده بقى 9 وهنا بقى 13. 13 minus 7 equals 6. 9 minus 4 equals 5 وننزل الديسم. 1 minus 6 impossible، يبقى دي بقت عندي 4 وده بقى 11. 11 minus 6 equals 5. 4 minus 3 equals 1، يبقى الانسر عندي او النمبر الموجود هنا 15.56. هي دي الفكره اللي انا بشتغل عليها، بعمل الاوبريشن سواء اذا كان adding and subtracting. ولو انا بعمل divided by 10 100 and 1000 بكتب النمبر زي ما هو وبعد من على اليمين على حسب الاصفار اللي موجوده. لو بعمل divided by 10 بنعد من على اليمين ديجيت واحد ونحط الديسيمال بوينت. بعمل divided by 100 بعد 2 ديجيتس واحط الديسيمال بوينت. هي دي الفكره اللي عندنا ان انا بقدر اعمل بيها الاوبريشنز اللي موجوده، الادنج اند سبتراكتنج divided by 10 100 and 1000. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا بيه وانتظرونا في الدرس اللي جاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.